بيكم؟ واش بيكم يا زبي؟ بارطاجيو ال live، شوفوا شوفوا الكوارث اللي قاعدة تصرا في الجزائر، كوارث جاي نيكم. يا ربي يجيب لنا اسرائيل خلي تنيكنا، يا ربي يا ربي يا ربي يجيب لنا اسرائيل خلي تنيكها، تحطها هنا تحطها هنا دين الرب، صاروخ direct هنا دين الرب. اسمعوا اسمعوا اسمعوا. نجوم الفريق الوطني من أمثال محرز، والذي تجاوز عدد الإعجاب في تغريدته 700 ألف إعجاب، فهو جهاد مثل الجهاد الذي يقاوم في فلسطين ومثل الرئيس. نيك عمري نيك عمري راه نبكي انا، راه نيك عمري راه نبل راه نبل. محرز دار تغريدة جاب 7000 j'aime، جاب 700,000 j'aime. محرز دار تغريدة انه لجهاد في سبيل الله. يا زبي مالاني قاعد ندير، مالاني قاعد ندير في ال live، ندير في live يا زبي، انا اسمك قاعد ندير في ال live انا، مالاني رسول الله يا زبي، انا رسول انايا، سمنا يا ربي سبحانه مبشرني بالجنة زبي. قال لك محرز دار تغريدة من أجل فلسطين فكان عدد الإعجابات 700,000 إعجاب، إنه لجهاد في سبيل الله. يا زبي أنا ملي كندير في ال live ملي دين الرب راني مبشر بالجنة. يا عتاي يا عتاي، انا مالا نولي نضربها من اللور انايا، c'est bon انايا ça y est يا دين الرب راني ندير في les lives انا. يا امي كي عاد محرز جاب 700,000 j'aime جهاد في سبيل الله، يا دين الرب راني ندير في ال live انا. اذا انا يا راني مثلي مثل الصحابة زبي مبشر بالجنه، انا من 70 هذوك، من 70 الذين بشروا بالجنه، انا يا 71 طهاري مراد رقم 71، ما نعرف صحيحه بالفرنسي ولا لا، 71 انايا. كبسوا اخوتي باش تروحوا للجنه، كبسوا كما يقولوا، بارطاجيو اخوتي كي يبشركم الله بالجنة. يا ولاو les j'aime جهاد في سبيل الله، يا ربك les j'aime ولاو جهاد. partage مالا وش هو زبي، partage ك شغل خدمت طيارة مسيره عن بعد زبي. يا شفتوا مع من حشرنا ربي، شفتوا مع من حشرنا ربي، معبيه مهابل نيكعم معبيه بمقارين زبي الجزائري ذيك معمره من ربي. هذا راه سياسي كبير في الجزائر، راه في القدام خلاص يا زبي، القدام خلاص السيد هذا زبي من كبار السياسيين في الجزائر. يتحدث عن محرز، محرز دار تغريدة وجمجم له 700,000 واحد. يا خاوتي ورانا زبي جمجيم ولا جهاد في سبيل الله. سمعنا في ال live القادم كي قلت لكم يا خاوتي لازمنا نكثروا، لازم نبعثوا les j'aime لفلسطين نعاونوهم الحرب. ما كنتش غالط والله يا خاوتي، هضرتها بنيتي يا زبي. يا وقيلا بن قرينه يا عطا يتفرج في les lives تاعي، يا ولدك ولد القحبه هذاك تكحل الترمين هذاك والله يتفرج في les lives تاعي. كي زبي المرة اللي عديت واش قلت لكم؟ قلت لكم تشفاوه، قلت لكم يجب ارسال باخره من les j'aime من اجل تحرير فلسطين. ولد القحبه خرج قال لك محرز راه دار تغريدة وجابت له 700,000 j'aime. يا ربا كان ندير في live انا زبي، نيكم نعرق انا ندير live حتى نعرق زبي، تعرق لي زكي يعرق زبي. سمني الفردوس الاعلى، سمني ما نديش معايا 70 من اهلي، ما نديش معايا 70، انا ندي رب النور داغري كامل، ندير رب الجنة. مالا c'est bon ما المراركه توانسة الليبيين روحوا وعصوا ربي ينيكوا الدنيا. طهاري دوك يدي ربكم الجنة كل، على خاطر راني ندير في les lives من اجل فلسطين. ب les j'aime تروح الجنة، فما بالك دير ال live يا زبي. اش ديك الرخص اللي وصلنا له يا زبي. اش ذاك الرخص؟ خوتي بارطاجيوه، واللي يعرف الامام النقش هذاك يبعث له ال live هذا. لازم ال live هذا يوصلوا ولد القحبه، لازم يوصلوا الزايله هذاك باش يعرف قيمته واش يسوى. المهم راني عطيت الباباه قد قد طيح من قيمة الجزائريين، ولد الحرام طيح من قيمة الجزائريين الشهداء الجزائر. مش نحكي على الحمرة والبعرة، الزويل تاع زبي، احرار تاع الصح، طيح من قيمتهم. قال لهم واش تروحوا ديروا في فلسطين؟ واش تروحوا ديروا في فلسطين؟ تكثروا عدد الموتى. وصف الفلسطينيين بالموتى ولد القحبة وليس الشهداء. الناس تموت، تستشهد، أطفال يموتون يوميا، وصفهم بالقتلى ولد الحرام. أنا والله ما نعرف اسمه، والله اللي عرفني باسمه إن شاء الله ربي يكتب اسمك مع تبون يوم القيامة، وإن شاء الله ربي يحشرك معاه باش البول، باش ماشي تغرق في العرق تاعك يوم الحساب، تغرق في البول تاع شنقريحه، البول تاع شنقريحه هذاك تغرق فيه فوق راسك نيك مواليك. امين، ربي يحفظك خويا العزيز على كل من قال امين. والمهم خالتي روحوا نيكوا الدنيا بعد العشاء، افعل ما تشاء، روحوا وسكروا، روحوا ديروا اللي حبيتوا. تحياتي اخت ماري، تحياتي للجميع. ديروا كراكم، المهم على حسابي راكم رايحين للجنة. هاو قال لك محرز اللاعب الجزائري قام بتغريدة من أجل فلسطين واستجاب لها الجميع ب700 ألف j'aime، وإنه سيذهب إلى الجنة وإنه لجهاد من سبيل الله. هذه قالها لكم بن قرينة بوترمين الكحل قاع الترمة يا قاع الكعل الزك أسود الزك هذاك وجه قاعد يشبه الداب تاعي. شفت الداب تاعي هذاك اللي مربيه انا هنا؟ اقسم بالله beau gosse على بن قرينه، نيك عمري غير beau gosse عليه. والله يا بن قرينه عندي واحد الداب، عندي واحد الداب اقسم بالله beau gosse عليك يا زبي، والله نبوسو من شواربو ندير نفلرتي معاه زبي، وانت نيك عمري نيك زين ماه ربك زين ماه. 700 ألف جهاد في سبيل الله يا ولد الحرام. اسمك الزهراء، تحياتي الزهراء، كثر خيرك الزهراء، sinon نعطيك بوحده الفيحاء. تحياتي لكم خاوتي، بارك الله فيكم على ال partage. المهم خليوا هذا الفيديو يوصل ولد القحبه، اللي يعرفوا خاوتي، ولا عنده الواتساب تاعو ولا عنده الاخر يتيليشارجي رب الفيديو هذا وينيك يبعثه له، يبعث له معاه نم كاش ما عنده تصويره تاع نم تاع عذاب يصورها ويزيد يبعثها له. قول له هذا هديه من عند طهاري ليك direct يا ولد القحبه نتايا والتبون وللزهراء الفيحاء. سلام خاوتي، ربي يحفظكم، شكرا لكم جميعا خاوتي، تحياتي.